إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتقوا الله يا عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. واتقوا الله لعلكم تفلحون، واتقوا النار التي أعدت للكافرين، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. أيها المسلمون، حاجة العباد إلى الرسل أعظم من حاجتهم إلى الطعام والشراب والنفس، إذ لا سبيل إلى السعادة والفلاح إلا على أيديهم. قال ابن القيم رحمه الله: لولا النبوات لم يكن في العالم علم نافع، ولا عمل صالح، ولا صلاح في معيشة، ولا قوام للمملكة، ولكان الناس بمنزلة البهائم والسباع العادية والكلاب الضارية. فالحاجة إلى الرسل ضرورية، بل هي في أعلى مراتب الضرورة، وليست نظيرا لحاجتهم إلى الحياة، بل هي أعظم من ذلك. واختص الله الرسل بآيات باهرة ليظهر للعباد أنهم صادقون فيما أخبروا به. قال صلى الله عليه وسلم: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي ما مثله آمن عليه البشر. ومحمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين، أرسله الله للناس كافة، وقد جمع الله لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعظم الآيات وأكثر المعجزات. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ومعجزاته صلى الله عليه وسلم تزيد على 1000 معجزة، وليس في الدنيا علم مطلوب بالأخبار المتواترة إلا والعلم بآيات الرسل أظهر منه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. ومن آيات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم بشارة الأنبياء به قبل مجيئه. قال تعالى: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. ومن دلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم إخباره بما أطلعه الله عليه من الحوادث السابقة والغيوب اللاحقة، إخبارا مفصلا لا يعلمه أحد إلا بتعليم الله عز وجل. قال تعالى: تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. وتحدى الله الخلق أن يأتوا بسورة من مثل القرآن. قال الله عز وجل: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. قال صلى الله عليه وسلم: ما من الأنبياء نبي إلا قد أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. قال العلماء: معجزات الرسل تنقرض بانقراضهم، وأما معجزة القرآن فإنها لا تبيد ولا تنقطع، وآياته متجددة لا تضمحل، وخرقه للعادة في أسلوبه وبلاغته، وأخباره بالمغيبات لا تتناهى، فلا تمر عصر من الأعصار إلا ويظهر فيه شيء مما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. وبشر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بهزيمة الكفار وهو مستضعف بمكة، فقال تعالى: سيهزم الجمع ويولون الدبر. ثم ظهر تصديق ذلك بعد سنين طويلة، فأرى المسلمين مصارع كفار قريش قبل يوم بدر. يقول عمر رضي الله عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرينا مصارع أهل بدر، وهي الأماكن التي سيقتلون فيها، يقول: هذا مصرع فلان غدا إن شاء الله. يقول عمر رضي الله عنه: فوالذي بعثه بالحق ما أخطأوا الحدود التي حد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن الجوزي رحمه الله: وإخبار الرسول بذلك من أعظم المعجزات الدالة على صدقه، لأنه أخبر بما يكون فكان كما قال.
ودعا النبي صلى الله عليه وسلم لعروة البارقي رضي الله عنه بالبركة في بيعه، فكان لو اشترى التراب لربح فيه. وكسرت رجل عبد الله بن عتيك فمسحها فبرئت. وبثق في عيني علي رضي الله عنه من رمد كان به فبرأ كأن لم يكن به وجع. ودلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم ظهرت حتى في البهائم والجمادات. فدخل حائطا لرجل من الأنصار فإذا فيه جمل، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح على رأسه فسكت، فقال: لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال: ألا تتق الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنك شكا إلي أنك تجيعه وتدئبه، أي تتعبه. ومن دلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم نبع الماء من بين أصابعه. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه، فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده في ذلك الإناء فأمر الناس أن يتوضوا به، فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه، فتوضأ الناس حتى توضوا من عند آخرهم. قال قتادة رضي الله عنه: قلت لأنس: كم كنتم؟ قال: 300. ومن دلائل نبوة النبي صلى الله عليه وسلم أن الجمادات كانت تحبه. قال صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث، وإني لأعرفه الآن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إلى جذع، فلما اتخذ المنبر تحول إليه فحن الجذع فأتاه فمسح يده عليه. قال جابر رضي الله عنه: فحن الجذع حتى سمعه أهل المسجد، حتى أتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فمسحه فسكن. قال الحسن البصري رحمه الله: يا معشر المسلمين، الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إلى لقائه، فأنتم أحق أن تشتاقوا إليه. قال صلى الله عليه وسلم: من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. ولو كان المرسلون في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ما وسعهم إلا اتباع شريعته. قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الناس محتاجون إلى الإيمان بالرسول وطاعته، وهم أحوج إلى ذلك من الطعام والشراب بل من النفس. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، من تدبر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم من ولادته إلى موته علم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا، وأنه جاء بأكمل دين، وجمع الله له محاسن الأمم، فأصبحت أمته أكمل الأمم. قال ابن حزم رحمه الله: من أراد خير الآخرة وحكمة الدنيا واحتواء الأخلاق كلها والفضائل بأسرها فليقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم، وليستعمل أخلاقه ما أمكنه، فهو القدوة في كل خير، فهو الذي أثنى الله على خلقه وجمع فيه أشتات الفضائل بتمامها. والله سد جميع الطرق إلى الجنة فلم يفتحها لأحد إلا من طريق النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. قال ابن القيم رحمه الله: أرسل الله رسوله صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وأشرقت برسالته صلى الله عليه وسلم الأرض بعد ظلماتها، وتألفت به القلوب بعد شتاتها، وصارت دعوته مصير الشمس في الأقطار، وبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا.
عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.